ملي كتكون لا باغ دو مارشي هابطه ولكن لو طو دو كرواسونس طالع، يعني المارشي خدام، المارشي تيعطي، المارشي غادي وتيكبر. بحال مثلا لو مارشي ديال لوطوموبيل اللي عطينا قبيله مثال، هو المارشي كاين ولكن انا اون طونك سوسيتي لا باغ دو مارشي ديالي ضعيفه هابطه. اون سوسيتي مثلا جديده يلا دخلت المارشي او لا ما عندهاش اون تري غروند باغ دو مارشي، غادي تبوزيسيونا هنايا كوم هاد الداس فور، كوم هاد الدومين داكتيفيتي استراتيجيك 4. هادوك النوع ديال لي برودوي تيتسماو لي ديلام. لي ديلام معنيتها شي واحد اللي عنده مشكله. دونك هنايا كي كيكون الديناميزم ديال المارشي، هنايا خاصنا نديفلوبيو راسنا. علاش؟ حيتاش المارشي باقي تيعطي، المارشي اون كرواسونس، حنا اللي لابار ديالنا فابل، يعني حنا اللي خاصنا نديرو شي حاجه باش نطلعوا لابار دو مارشي ديالنا، باش هاد الديلام ما يبقاش هنا، يولي اون فوديت. شنو اخر خاصنا نديرو؟ خاصنا دون سيغتان كا الا ما قدرناش على لا كونكورونس خاصنا نخرجوا من هذاك لو مارشي حيتاش ما غاديش نقدروا عليه. دونك سا ديبون. لا رونطابيليتي كي كتكون؟ لا رونطابيليتي كتكون نول، نيجاتيف او لا فابل او لا نيجاتيف. لا رونطابيليتي سوا كتكون ضعيفه، المردوديه ضعيفه، سوا كتكون يعني تنكونوا تنخسروا على حساب، او لا سوا ما كتكونش مردوديه. هنايا المتطلبات ديال الاستثمار كتكون كبيره، خاصنا نستثمروا هنايا. الا ما قدرناش على لا كونكورونس وبالنا ما غاديش ننجحوا، خاصنا نبيعوا الاستثمارات ديالنا ونخرجوا. دونك الكاش فلو كي تيكون على حساب لا سيتوياسيون، الا كنا تنبيعوا الاستثمارات ديالنا يعني وتنردوا فلوسنا، راه الكاش فلو يعني الفلوس اللي كتدخلنا غادي تكون بوزيتيف. الا كنا حنا تنديروا لي زانفستيسمون يعني حنا باقي تنحطوا فلوسنا في هذاك البرودوي، الكاش فلو الفلوس اللي غتدخلنا غادي تكون نيجاتيف. دونك على حساب لا سيتوياسيون. دونك من بعد ما شفنا هاد الكارو هذا وهذا غندوزو لهذا. ملي كتكون لا باغ دو مارشي ديالنا طالعه بحال هاد الداس لا باغ دو مارشي ديالنا طالعه ولكن لو طو دو كرواسونس دو مارشي هابط، يعني حنايا تنربحو، حنا تنبيعو، عندنا اون باغ دو مارشي امبورطونط، ولكن المشكله اللي طاريه لينا هي ان المارشي هو اللي ضعيف. يعني اون سوسيتي كانت كتبيع مثلا لي دي في دي كما كنا قلنا وعندها اون باغ دو مارشي كبيره، يعني كانت هي اللي شاده السوق، ولكن اللي طرا هو انه لو مارشي بدا تيهبط، لو طو دو كرواسونس ديالو نزل، يعني الناس ما بقاوش مهتمين، لو مارشي هبط. فهنايا شنو تيطرا في هذه الحاله؟ كنتكلموا على ان برودوي كي فاش الي، بقره بحال تنحلبوها. لي فاش الي شنو خاصنا نديرو معاهم؟ نحافظوا عليهم. علاش؟ حيتاش تيصوروا لينا الفلوس، حيتاش حنا اون اون تري غروند بار دو مارشي، لا رونطابيليتي كتكون كبيره، اون ميم طون الانفستيسمون تيكون ضعيف حيتاش ما غاديش نستثمروا في واحد المارشي اللي كيموت اللي ضعيف، والكاش فلو يعني المدخول ديال الفلوس تيكون كبير. علاش؟ حيتاش حنا لا باغ دو مارشي ديالنا كبيره، الي فورت. تنهضروا عليهم تيتسموا لي فاش الي. لو ديرنيي كارو اللي بقى لينا هو هذا. هاد لو كارو هذا تكون فيه اون باغ دو مارشي الفي و تيكون فيه ان طو دو كرواسونس الفي، بحال اون سوسيتي اللي كتبيع لي فواتور وعندها اون تري غروند باغ دو مارشي، بحال مثلا رونو في المغرب. بالنسبه لينا رونو لي فواتور ديالها غادي نقولوا عندهم اون بريزونس في هاد لو كارو. علاش؟ حيتاش لا باغ دو مارشي ديالهم كبيره و ان ميم طون لو مارشي il est vraiment en croissance، مارشي غادي وتيكبر. في هاد الحاله تنسميهم لي فوديت او لي ستار. شنو خاصنا نديرو؟ اون دوا ديفلوبي هذاك لو مارشي اي لو مانتوني، خاصنا نحافظوا عليه ونكبروه. لا رونطابيليتي المردوديه كتكون طالعه، الانفستيسمون المتطلب يعني الاستثمارات خاصها تكون حتى هي طالعه، خاصنا نستثمروا حيتاش هاد المارشي باقي محتاجنا، والكاش فلو ديالنا تيكون قريب من الزيرو او لا نيجاتيف حيتاش حنا باقي تنستثمروا، تيكون سلبي يعني المداخل ديال الفلوس
الكاش فلو ديالنا، حيتاش حنا باقي تنستثمروا فلوسنا اللي صورناها تنستثمروها، فعلى ديك الشيء المداخل ديال الفلوس كتكون سوا نيجاتيف سوا تتكون قريبه من الزيرو. دونك هذه لا ماتريس بي سي جي، قلنا لا ماتريس ديال بوستون كونسالتين جروب. الا عطاني ان كا غيعطيني فيه واحد المجموعه ديال لي برودوي، كل برودوي بلا بار دو مارشي ديالو اولا بالشيفر دافير ديالو، انا نحسب لا بار دو مارشي. غيعطيني دي زانديكاتور على لا كرواسونس دو مارشي، غيقول لي واش المارشي تيطلع ولا تيهبط، وانا غيخصني نحط كل برودوي في واحد من هاد لي كارو على حسب البلاصه ديالو. نقدروا من بعد نشوفوا دي زيكزارسيس في هادشي، ولكن المهم هو نكونوا فاهمين هاد لا ماتريس. قلنا فاش كتكون عندي بار دو مارشي فابل و طو دو كرواسونس فابل تيتسماو دوغس اولا لي بوا مور. فاش كتكون عندي اون بار دو مارشي فابل و كيكون عندي ان طو دو كرواسونس الفي تنسميوهم لي ديلام، تيكونوا هنايا. فاش كتكون عندي اون بار دو مارشي الفي و ان طو دو كرواسونس فابل تيكونوا في هذا الكارو تنسميوهم لي فاش الي. فاش تيكون عندي ان طو دو كرواسونس الفي اون بار دو مارشي الفي تنسميوهم لي فيديت لي ستار. هادو هما لي ميور برودوي اللي كاينين عندنا، وكل برودوي حنا شفنا شنو خاصنا نديرو معاه ولي كاركتيرستيك ديالو اللي كاينين في هاد لو طابلو. من بعد ملي تنديرو ان دياغنوستيك استراتيجيك بكاع هاد لي زيليمون اللي شفنا بال لي 5 فورس ديال ميكائيل بورتر اولا بلي 6 فورس اللي هما لي 5 فورس بلس 1 بلس لا فورس د ليتا، ملي تنعرفوا لي فاكتور كلي دو سوكسي ديالنا، ملي تنديرو اون ماتريس بحال هادي تنقدروا نفهموا دابا شنو هما لي فورس، شنو هما لي فيبليس، شنو هما لي زوبورتونيتي وشنو هما لي ميناس. الا تبعتوا معايا الدرس اللي فات غادي تكونوا فاهمين ان لو دياغنوستيك استراتيجيك الهدف منه الا كان انترن نعرف شنو هما لي فورس و لي فيبليس ديال لونتربريز، كان اكسترن نعرف شنو هما لي زوبورتونيتي، شنو هما الفرص اللي عند لونتربريز وشنو هما لي ميناس المخاطر اللي كيهددوها. الا عرفتهم، الا درت اون اناليز ودابا عرفتهم اولا عطاني ان تكست قريته قدرت نخرج منه لي فورس لي فيبليس لي زوبورتونيتي ولي ميناس، نقدر ندير اون اناليز اللي تنسميوها سوات جايه من لونجلي اللي هي فورس فيبليس اوبورتونيتي ميناس، بلونجلي strength weaknesses opportunities threats، يعني اس دبليو او تي تنقول لها سوات اولا اف اف او ام فورس فيبليس اوبورتونيتي ميناس. تندير ان طابلو، تنقسم الطابلو على جوج ديال لي كولون. لا لين الاولى تنكتب فيها لي فورس، في لا كولون الاولى تنكتب فورس، لا كولون الثانيه تنسيتي شنو هما لي فورس اللي عندي اللي عند لونتربريز. لا ليني الثانيه تنكتب فيها فيبليس وتنسيتي شنو هما لي فيبليس اللي كاينين عند لونتربريز. لا ليني الثالثه تنكتب فيها اوبورتونيتي وتنسيتي شنو هما الفرص اللي كاينين عند لونتربريز. لا ليني الرابعه والاخيره تنكتب فيها شنو هما لي ميناس اللي كاينين عند لونتربريز. وبهذه الطريقه تنكون درت اون اناليز ديال دياغنوستيك بالطريقه ديال سوات اولا لو طابلو سوات. هاد الطابلو سي ان ريزومي، تنريزومي فيه تنلخص فيه الفرص اللي كاينين عند لونتربريز، لي ميناس لي فورس و لي فيبليس. ونقدر نعطي دي بروبوزيسيون استراتيجيك، نقترح واحد الاقتراحات اللي تنقول مثلا هاد لونتربريز عندها لي فورس تال وعندها لي فيبليس تال، دونك ها شنو خاصها علاش تخدم. اولا مثلا تنقول حيتاش المارشي تيحقق لي هاد لي ميناس تيعطيني هاد المخاطر، دونك لونتربريز خاصها ترد بالها، يفضل انها دير هادي ولا ما نديرش هادي اكسيتيرا. وتنكون درت اون اناليز استراتيجيك.